لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد ونعمة لك والملك لا شريك لك. اللهم إني أريد الحج فيسره لي وتقبله مني. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ربي اجعل هذا بلدا آمن وارزق أهله من الثمرة من آمن منهم بالله واليوم الآخر. اللهم أجعل حجنا مبرورا وسعينا مشكورا وذنبنا مغفورا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله والله أكبر رغما للشيطان وحزبه. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العالم. اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك وأستغفرك وأتوب إليك.